في الجزء الاول شفنا كلشي وقف وبغى يعاون ساره وهي en panne في الطريق. غنديروا نفس التجربة mais هاد المرة انا اللي غنكون ونشوفوا شحال من واحد غيوقف ليا ويبغي يعاونني. والله ما عرفت كيفاش غادي نقولها اخوت. كيف شوف، غادي نكمل الفيديو ديالنا في بلاصة اخرى، ماشي اليوم، ما عواش على اليوم اصلا. صورت شنو وقع؟ en panne فاينا على راسنا، انت pneu مشى كامل. donc التجربة الاجتماعية اخوت غادار vrai، حيت راني محتاج vraiment cric. لقيت باللي خاصني سميتها الجعبه باش نقدر نحل ال gougounettes ديال ال pneu. الحاصل خاصني مساعدة وانا في وسط الطريق هنايا. donc اللي غنديرو راه نكملو التجربة الاجتماعية mais هاد المرة vrai. خوت هاد صافي، غنبدا نشير على الله. croisé الرموك، كتيكون عندهم croisé الرموك. شوف بحال شفت شي frein ولكن ما وقفش. يعني هذه اول مرة واقيلا غندير شي تجربه، وتجربه حقيقية. الناس خوت croisé عافاك، pick-up عتقونا، croisé حلو الجعبه عافاك. فينا على راسنا حتى حنا بهذه الفكرة ديال l'en panne. ها هي en panne vrai. اقسم بالله نكون واحد القضية، اذا à part الفيديو، الا فايت وقفوا لي الناس وعاونوني بلا فيديو بلا والو. يعني كنا غير غادي نشد الطريق حتى حنايا، وشحال مرة تفرقات لنا الرويضه، شحال مرة خصنا les cosses. جمع لي هاد الكاميرا دابا نشوفوا شي حل الخوت sérieux. les assurances عندنا في المغرب الخوت غير اشاعة. انا دابا غادي تكونوا كتسمعوا الرويضه، حاولت نصون عليهم باش يصيفطوا لي dépannage والو. المهم وكنخلص و normalement في l'assurance ديالي كنخلص tous risques تقريبا 6000 درهم العام كنخلص. يعني بحال هاد الحوايج هادو à part الفيديو، à part التجربة الاجتماعية، vraiment راني تنصور هاد اللقطة هادي وانا كاعي بزاف. l'assurance اللي درت معاها راه يعني كنقيل ونشوف الاشهارات وهذا، انا دابا وقفت عليها ما محتاج ما لقيتهاش. مريسكي بالجونطا، مريسكي بشحال من حاجة، تفو على امك. يلا الله يعافيك. لا الله يعافيك. الوالدين شكرا. انتم شفتوا لا مع الناس الاول ما بغاوش يوقفوا لينا، لا مع l'assurance هي الله يهديها. الناس ما وقفوش لينا في الاول، يمكن على حساب ممنوع الوقوف تما وهذا في الاول ما عرفتش. المهم شكرا اللي وقف لينا. المهم في الاخر وقف لينا واحد الحمد لله. ايوا في الاخر وقفنا على ال dépannage. انتم عارفين ال secours كيبقى غير secours. شكرا تبعتي معنا، اذا وصلتي حتى لهنا commenter لتحت وكتب dépannage. À part هادشي خليكم مع ال sponsor ديال الفيديو، وانا كتبت اللي ما كتزيد فيه بهاد الطريقة، وبهاد code promo كيزيد في حسابك 1300 درهم بعد اول deposit. اللي انا code promo في اول commentaire.